هاجي اعمل سكريبت جديد اسميه player shooting، اسحب player shooting واحطه في اللاعب، ادوس مرتين عليه. دلوقتي زي ما احنا عملنا في السكشن اللي فات طبقنا على حاجة زي كده، فاحنا عارفين البلاير شوتينج محتاجين فيه اول حاجة الحاجة اللي هنطلقها هيبقى الليزر دوت. تمام، فاحنا ممكن نعمل برضو الكود بتاعه، اخليه هنا، اعمل فولدر جديد في فولدر سكريبتس واحط فيه اكواد الليزر، اسميه الفولدر البوليتس. اعمل سكريبت جديد اسميه bullet، واختار البلاير ليزر واسحب البوليت واحطها على البلاير ليزر. ادوس مرتين على البوليت، ده سكريبت بوليت بتاعنا، والسكريبت دوت موجود على الليزر. فاحنا هنا في البلاير شوتينج هنقول له عايزين حاجة، الحاجة ديت هيبقى عليها سكريبت بوليت، فانا ممكن اكتب عليها ان نوعها بوليت واسميها الليزر. وعايزين برضو private transform اللي هي الشوتينج بوينت، المكان اللي هيطلق منه، وهنيجي في update هنقول له if input dot keep down key code dot space. في حالة ان اللاعب يدوس على زر space فانا عايزك تطلق الليزر، instantiate الليزر. المكان اللي هتطلق فيه هيبقى الشوتينج بوينت دوت بوزيشن، والزاوية بتاعة البولت احنا بنطلقها للاعب فزاويتها هتبقى 0 0 0، فنكتب quaternion dot identity.